دابا حنا كنضربوا عصفورين بحجر، في نفس الوقت كنهضروا على التحضيرات المسبقة اللي كتسهل علينا بزاف د الحوايج، وفي نفس الوقت هادوك التحضيرات كيفاش نقدروا نوظفوهم في عرايض ويسهلوا علينا. نبدا بسيطات الحوت. خديت الشرموله اللي غتلقاو المقادير ديالها مكتوبة كاملة لتحت، وغنشحرها هي الاولى وغنحيدها. عاد غنبدا نطيب الحوت مع زبيده. درت l'espadon وغنشحرو مع شوية من الشرموله. غادي ندير نفس الشيء الكروفيت وحتى الشعرية الصينية حتى هي غنشرملها مع هذيك الشرموله. وها هما نخلطهم مزيان وغنعمرهم في الورقة ديال البسطيله على شكل بسيطلات صغار. ندوزو البريوات ديال الخضرة بالدجاج. غادي نشحر ال poireau مع خيزو والقرعه والبودره ديال البصله، وغادي نحيدهم وندير الثومه والدجاج ونخليها الدجاج حتى كيتحمر مع مليحة. من بعد كنزيد لهم التوابل اللي تلقاو مكتوبين لتحت. كنرجع ديك الخضرة باش نخليها تفزك داك الدجاج وتعلكو، وكندير الهريسه والحامض والزيتون، وكنجمعهم هكا في بريوات. كنتبت بشوية ديال الدقيق مخلط مع الماء وحتى كيتكونجلا. فاش كيتكونجلا كنجمعو في des sachets هكا en plastique. فاش كتكون عندنا شي عراضه كنجبدوهم. بالنسبة لهاد المربعات هادو راه déjà حطيتهم، غير انا فاش بغيت نطيبهم دوزتهم شوية في la chapelure عاد قليتهم وحطيتهم في ال plat ديال العراضه. بقى لينا ريل واحد ونساليو هاد البلاطو باش ندوزو للاطباق الاخرى. تشجيع على المحتوى بارطاجيوه.